عليكم حبايبي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا فوتوا لا نوفيل اني تاعكم بيان، وان شاء الله عامكم سعيد وكل عام نتوما بخير. اليوم راني جيت لخواتاتي وحباباتي لي تارتليت غادي نبداو لي زانغريديون ديريكت ومن بعد نقولوا لا فاس سي كوا بور لي تارتليت. بسم الله. فوالا عندي 240 غرام دو فارين avec une cuillère à café de vanille en poudre. On a toujours mélangé la farine à la poudre, vanille en poudre. عندي هنايا 150 grammes de beurre. On a des petits morceaux. عندي هنايا c'est que tu peux dire 60 grammes تاع زيت huile. عندي un œuf ما نديرهاش كومبلي، ندير غير لو جون d'œuf. عندي هنايا 80 غرام دو سكر غلاسي. عندي هنايا في لاباط انا غادي ندير 80 غرام تاع نوا كوكو، ولا عندك لي زاموند اون بودر ديري لي زاموند اون بودر تاني بيان، باسكو انا ما بقاليش لي زاموند اون بودر بلوس ان ساشي دو سكر فاني. فوالا بلوس لو زيس دو سيترون راني دايره حتى هنا. اون فا كومونسي ان شاء الله بلا فارين. نحطوها في الباسوار تاعنا. انا شفتوني كيما درت كاع الميلونج تاع لي بودر درتهم كاع حنايا اونصومبل. دروك غادي ندير ان بتي ترو هنايا ونحط الدهان تاعي ونصابلي لا فارين تاعي مع هذوك لي زانغريديون كاع اللي درتهم. فوالا بون شفتوني ها هي وينا جي صابلي بيان لا فارين مع لي زانغريديون كاع اللي درتهم مع الدهان. دخلت كاع الدهان في لا فارين تاعي اي لي زوطر زانغريديون. دونك شا غادي نزيدو لو ريست اللي بقانا لو زيس دو سيترون ويل ولا لو جون دوف. فوالا ونلمو لاباط تاعنا دونك نديروه. فوالا لو جون دوف وندير هذاك الزيت اللي قلت لكم لو زيس دو سيترون، باسكو لي تارتلات انا غادي نديرهم سيترون نلمو لاباط تاعنا. دونك انا كاع نلمها ونولي لكم ان شاء الله. ها شوفوا ديجا راه تتلم كاع. فوالا شفتوها هاي وينا صاي كملتها. دونك انا غادي نديرها في الفريجيدير ونخليها واحد تقريبا نص ساعه ولا ساعه مادام تخليها باش تجيك لاباط بيان شابه. بعد نخرجوها نبداو نصنعوا لي تارتلات تاعنا ونولي لكم ان شاء الله. فوالا راني وليت الحبابي. دروك لاباط تاعنا كيما قلت لكم هي في الفريجيدير تريح. راني جيت نوري لكم الكريم سيترون كيفاش نصنعوها. دروك لي زانغريديون عندي 150 غرام دو سكر كريستاليزي، ان ساشي دو سكر فاني ديري مع لو سكر، 4 اوف ديريهم كاع كومبلي ما تقلعيش البلون داف في جون داف وحده. هنا 3 سيترون جلي بريسي هاوينا. وعندي 100 غرام تاع دهان. ندير السكر مع السكر فاني. انا غادي نحلل البيض ومن بعد نولي لكم. فوالا هنا ندير السكر هو الاول. نشعل الغاز تاعي على 4 على 6. ندير هذاك الجوز سيترون تاعي هنايا. خلط شويه هذاك السكر مع السيترون قد ما يذوب غير شويه. فوالا كما قلت لكم اللي خلطت داك السكر مع الفاني مع السيترون خلطه غير هكا شويه. من بعد نبدا نديرها البيض عليه. فوالا ونخلط ديريكت، ما نخليش البيض يطيب لي حتى يولي كاع ما فاصون غادي تشوف قدامكم. فوالا كتشوفوا دوك غادي ندير هذاك البيض تاعي ونخلط هكا حتى يتقال لي كاع. كي يتقال لي نولي لخواتاتي ونزيدوا عليه هذيك 100 غرام تاع الدهان. فوالا شفتوها هاي وينا شفتوها كي تقلات. دروك غادي نديروا هذيك 100 غرام تاع هذيك تاع الدهان نوخرها فوق الغاز ونفوتها في الباسوار تاعي كاع باش تصفى من هذاك البلون داف مع الجون داف.
كما قلت لكم راني فوتها في الباسوار باسكو هذيك شتا تاع البلون داف هذا ها هوينا كي تفوتيها هنا صايب واش كي ديجا راهي تتقل كاع ديريها في الفريجيدير تاعك ديري لها لو فيل اليمونتير ديريها لها فوق لصقيها فوق باش ما تكوليلكش. فوالا كي تشوفي كي من هكا تجيبي في اليمونتير تاعك تهوديه هنا مليح قصي دخليها مليح باش ما تنديلكش وما ديرلكش لي كروت سيك تلصقيها معاها بيان كوم يفو هكا كاع مليح متخليهاش ديرلك هذاك الماء وتغسل لك لا كريم تاعك وتزيدي وحده اخرى فوقها. فوالا ونديرها في الفريجيدير ونخليها وغادي نجبد دوك لاباط تاعي باش نبداو نصنعوا لي طارطولات. فوالا راك شفتوهم دروك انايا صاي ورغتهم وتعمرتهم في لي مولات تاوعي لي مول تاوعي باردون وتقلتهم بلا فورشيت. دوك غادي نديرهم يطيبوا على 160 دوغري بوندون واحد 10 مينوت ميم با غير تحمروا لك في الغوز كلير ما جايين حمرين ما جايين بويضين وتخرجيهم. اوكي ايا من نخرجوهم الكوشه ونبدا نعمرهم نتلاقاو ان شاء الله. فوالا ها وين خرجتهم ولا لا كريم كيقول لها كريم سيترون بردت النار دوك نخرج لا كريم سيترون من الفريجيدير ونبداو نعمروهم ان شاء الله. فوالا هاينا على كريم سيترون تاعنا شفتو كي قلت لكم تدخل شوفوا كي ولات هانا دونك غادي نعمروا لي طارطولات تاعنا. بسم الله تشمي ديرها في لابوشيط تعمري. انا قلت غير بلا كويار نعمرها. فوالا فوالا حباباتي اني عمرتهم بلا كريم سيترون. دونك جبت عندي فرومبواز هاوينه جيسبيغ راك تشوفوا فيه غسلته ونقيته وغادي نديره كاع لو تور تاع كي من هكا لازمش يكون معمر بالماء كي من هاك. دونك انا غادي نكملهم كاع ونوريهم لكم. فوالا حبابي راكم تشوفوا فيهم كيخرجوا علامه غيان ادير يخرجوا طريين خوستيون غيان ادير. فوالا ايوا جربوهم ان شاء الله يخرجوا لكم علامه. تبعوا لي زيتاب ويخرجوا لكم. على البروشان فيديو. السلام عليكم وعامكم سعيد.